المشاورات التي يجريها المجلس الاستشاري الاقتصادي والاجتماعي الأوروبي مع المتعاملين الاقتصاديين تثبت أن الاتفاق التجاري والاستثماري بين ضفتي الأطلسي، والذي يريده أصحاب القرار الأوروبي أن يكون جاهزا نهاية السنة الحالية، قد يجد أمامه الكثير من العقبات خلال جولات التفاوض مع الجانب الأمريكي، والتي ستكون شاقة وطويلة ولن تنتهي في أحسن الأحوال قبل سنة 2018، وهذا نظرا لوجود خلافات كثيرة تتعلق بتوحيد المقاسات إلى جانب كثرة المتناقضات والمتعارضات على مستوى القواعد القانونية المطبقة في الضفتين. الشركات الصغيرة والمتوسطة الأوروبية التي تصدر للسوق الأمريكية تقدر ب 150 ألف شركة وتوظف 6 ملايين مواطن، ولكن الشركات التي لا تصدر هي الأكثر عرضة للمنافسة الغير متكافئة في حالة فتح السوق للمواد الأمريكية التي تعتبر أقل تكلفة وأقل ثمنا من الأوروبية، نظرا لاختلاف الأنظمة القانونية والضريبية بين الطرفين. On voudrait qu'il y ait plus d'entreprises européennes qui exportent vers les États-Unis. Comment y arriver? C'est là qu'on a vraiment besoin d'une négociation efficace, ambitieuse et réussie. On a besoin que les droits de douane disparaissent dans tous les secteurs où ils existent encore, comme le textile, l'habillement, la chaussure, la céramique, y compris des droits même très bas dans d'autres secteurs comme la chimie. Ça, c'est la partie normalement la plus facile du job, mais la partie plus compliquée, c'est toute la partie réglementaire qui concerne mille et une réglementations, standards, normes, tests, avec des coûts qui peuvent être très importants pour les PME européennes. الأوروبيون يطرحون للنقاش على الجانب الأمريكي مسألة الاستفادة من الصفقات الحكومية الأمريكية التي يعتبرونها مغلقة تماما في وجههم أو معقدة في أكثر من ولاية أمريكية، والتي تطبق قواعدها القانونية الخاصة بها. كما هناك الكثير من المواد ممنوعة من التداول التجاري في بلدان الاتحاد الأوروبي، بينما تباع بكل حرية في أمريكا، والأمثلة كثيرة وتشمل جميع القطاعات والأنشطة الاقتصادية. سياسيا يبدو أن الولايات المتحدة الأمريكية هي اليوم أقل حماسا من السابق في التوصل إلى اتفاق على المدى القريب، فيما لا يريد الجانب الأوروبي أن يكون الاتفاق على حساب مصالحه الاقتصادية. Par exemple, aux États-Unis, l'accès au marché public, qui est courant en Europe, on ne va pas rentrer dans le détail, on n'en finirait pas, mais l'accès au marché public, ils sont complètement bloqués sur ce principe, en opposition les Américains. Peut-être pas tous les États, mais il y a, de mémoire, il y a 18 États qui c'est ni l'obstacle. Alors, je pense que ça va cheminer, ça va avancer, mais à notre avis, à nous Français, je fais partie de certaines commissions de discussion en France sur ces sujets. On a encore un bout de temps avant qu'on ait un TTIP signé, ratifié. المتعاملون الاقتصاديون يعتبرون أن الاتفاق الذي يتم التفاوض حوله بين الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية يواجه صعوبات كثيرة لا يمكن حلها في القريب العاجل، لأنها تستدعي دراسات معمقة وتفاوض جدي حتى يكون الاتفاق متوازنا بين الطرفين. لن يتم التوصل إلى اتفاق بين ضفتي الأطلسي كما كان مقررا له مع نهاية السنة الحالية، وقد يمتد إلى غاية سنة 2018. وصدق من قال أن الشيطان يكمن في التفاصيل. لقناة الاقتصادية الأخضر فرات من مقر البرلمان الأوروبي، بروكسل.